السلام عليكم جميعا، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا باحسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتكم فاست كيتشن. اليوم غنديروا هذه الوصفه هذا ديال هذا المسمن هذا كما كتشوفوا كيجي زوين وغزال. طريقه ماشي معتاده، طريقه جديده شويه، جربتها وفعلا ولا هو هذا المسمن ولا هو المعتاد عندي، يعني زوين بزاف ومقرمش ومورق. غادي يعجبكم، تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا هاد الطريقه هذه. كنتمنى تعجبكم ان شاء الله. Salut tout le monde, j'espère que tout le monde va bien. Bienvenue dans votre chaîne Fast Kitchen. Aujourd'hui, on va faire une recette de msemen qui est faite de façon originale. Suivez la vidéo jusqu'à la fin et on va voir comment on fait nos croustillants msemen. Pour nos msemen, nous allons avoir besoin d'un bol rempli de farine blanche, un bol non rempli de semoule extra fine, une petite cuillère, une cuillère à café de levure boulangère, une cuillère à café de sucre et une cuillère à café de sel. البنات المهم لهاد الوصفه هذه المسمن كنحتاجو زلافه عامره د الفورس، زلافه تكون ما عامراش ديال الفينو اولا البليدو اولا سميده رقيقه، كل واحد وشنو كيسميه. كنزيد معلقه صغيره ديال الخميره غبره، هذه غير باش خميره حبوب غير باش تطلق لي العجينه. اللي يعني ما بغيتيش ديريها ما ديريهاش، كتعوضيها بشويه د الخماره الحمراء، يعني الخماره كيماويه. كاس عفوا معلقه صغيره ديال السكر سنيده ومعلقه ديال الملحه. كنرون هادشي بما يكون دافي شويه، يعني ماشي سخون مي دافي، غير دافي شويه. Après avoir ajouté l'eau tiède, que ma pâte soit formée, je la pétris pendant 2 à 3 minutes pour obtenir une pâte lisse et qui ne colle pas aux doigts. المهم البنات انا دلكت العجينه ديالي لمده 3 دقائق حتى 4 دقائق هكذا، حتى تلقات الخيط كما كنقولوا، ولات بحال هكذا ملسه وزوينه، يعني ما كتبقاش كتولي بحال هكذا. نتوما كتشوفوا القوام ديالها كيفاش داير. ملي كنعجنوا هاد العجينه هذه كنجمعوها، كندير لها غير شويه الزيت وكنديروا لها في ميكه هكا باش كتطلق شويه لمده 10 دقائق حتى 15 دقيقه غير بحال هكذا. و نتلاقاو من بعد. Les amis, après avoir bien pétri ma pâte, comme je vous ai dit, pendant 3 à 4 minutes de pétrissage, j'ai mis un peu d'huile sur la pâte, comme ça j'ai formé une boule et je l'ai mis dans un sachet comme ça hermétique pour qu'elle se repose un peu. Après avoir laissé ma pâte reposer pendant 10 à 15 minutes, pardon, je vais faire un petit mélange de semoule avec l'équivalent d'une cuillère à soupe de beurre, une cuillère à café de levure chimique et un peu d'huile, un petit mélange comme ça, vous allez voir. Voilà, j'ajoute un peu d'huile. البنات كما شفتوا انا درت معلقه ديال الخماره حمراء مع شويه السميده وثمن واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، وزدت شويه الزيت هكا وكنرون كنبسس ديك السميده بداك الزبده، وكنزيد شويه الزيت كما شفتوا هكذا، وكنخلي هذا الخليط هذا على جنب باش نصاوب المسمن ديالي. صافي المهم من ارتاحت شويه كنجبدو هكا من الميكه ديالها، ما كنوليوش نكوروها حتى شي حاجه كما درناها نيت، كنجبدوها وكنديروا شويه الزيت هكا على سطح العمل وكنبقاو هكا كنقرصوا فيها. Les amis, après que notre pâte soit un peu reposée, comme je vous ai dit, 10 à 15 minutes, je l'enlève du plastique hermétique, je mets un peu d'huile sur le plan de travail pour pas qu'elle colle et je l'aplatis comme ça. Je l'aplatis environ à 20 à 30 mm d'épaisseur. Voilà, comme ça, j'ai besoin d'un bol. J'apporte un bol comme ça et je commence à couper la pâte comme ça en forme de rond. كنجيبو زلافه البنات وكنبقاو صافي البنات المهم بعد ما قطعت داك الدويويرات ديالي هكا ديال العجينه بالزلافه، ديك العجينه اللي شاطت ليها هكاك من جناب، انا كما كتشوفوا انا كورتها ودرتها قسمتها على 3 ديال الكويويرات حتى هي،
وغادي نخليها حتى هي ترتاح. غادي نديرها نخليها على جنب حتى هي ترتاح، من بعد نحتاجها. Ça fait, comme vous voyez les amis, après avoir coupé la pâte à l'aide d'un bol, j'ai coupé comme ça des petits ronds, comme ça se sont formés. Le plus de pâte que j'avais, je l'ai comme ça mis en boule et je l'ai partagé en trois. Je l'ai coupé en trois petites boules et je les ai laissées reposer. Je vais ajouter, comme vous voyez, j'ai mis le mélange que j'ai fait de huile, semoule, beurre. Je mets sur chaque petite rond, sur chaque petit rond, j'en mets 3 et je laisse de côté. صافي البنات. المهم بعد ما كتشوفوا انا درت، ها نتوما كتشوفوا كل دويره غندير فوق هذاك الخليط اللي كنت خلطت ديال الزيت والزبده والطحين وخميره كيماويه. حتى كندير 3 ديال الكويورات. يمكن لكم ديروا جوج، يمكن لكم ديروا 3، يمكن لكم ديروا حتى 4. غير ما ديروش فوق 4 البنات باش ما يجيكمش عاوتاني غليظ وهذا تحلو فيه. صافي. المهم غادي نديرهم هكا، نخليهم كنحطهم على جنب. كنبدا نسرح فيهم بحال هكذا، كنبدا نسرح فيهم حتى كيتسرحوا لي، وكندير في قلبهم دوك الكريسات اللي درت وحده فوق وحده. كما قلت لكم 3 انا درت، يمكن لكم ديروا 4، يمكن غير ما ديروش غير فوق 4 باش ما يجيكمش داكشي غليظ بزاف. يمكن لكم ديروا 4، يمكن لكم ديروا غير جوج، نتوما حرين يعني. ولا جينا ما تخافوش منها، راها معلوكه يعني مدلوكه مزيان ومرتاحه مزيان. كيما درتي ليها كتبعك. طلقوها هكذا يعني زوينه، ما منها لا خوف لا والو. كيما درتي لها، كيما قلت لكم كيما درتي لها كتبعك. كندير في قلب هذوك 3 ديال الكريسات، وانا كنزيد في داك الخليط هذاك شويه من داك الخليط هذاك اللي خلطنا، اللي فرقت به دوك الكريسات في الاول. انا كنزيد باش كيجيني داكشي مقرمش وزوين. انا غادي نديرهم في القلب بحال هكذا نتوما كتشوفوا في قلب الكريسه ديالي. وكنجيب موس، وكنقطع الجناب هكذا، كنقطع جنيوحات مع الجناب، وكنبدا نردهم على باش كتجي مقرمش كتر. وانا كنرد وانا كنزيد من داك، وانا كنفرق بداك الخليط هذاك اللي درت ديال الزبده والسميده والزيت. هانتوما كتردوها حتى من الجناب هكا باش يجي رقيق بحال كتلمطوا شي حاجه بحال هكذا. كتزيدي انتي غاديه وانتي كتزيدي شويه ديال الزبده، ديك الخليط ديال الزبده حتى كنكملهم كاملين. الجنيوحات ماشي مهمين، كتديروا تقدروا ديروا 6 ديروا 7 يعني قد الكبر ديال العجينه ديالكم. Les amis, comme vous voyez, j'ai aplati ma petite boule. Je l'ai bien aplati. J'ai mis dedans les trois petits ronds de pâte que j'avais préalablement fait, comme vous avez vu. Je coupe comme ça au couteau ces petits ailes comme ça autour, et je rabats tout en mettant en mettant à chaque étage un peu le mélange que j'ai mis beurre, huile, pour que ça soit plus croustillant et plus bon. Je fais غندير وحده اخرى قدامكم. صافي كما كتشوفوا منين سخنت المقله ديالي كندهن شويه د الزيت. ما تكثروش الزيت بزاف، الناس اغلبيه كما كتعرفوا كيبغيو مسمن هكا يكون ناشف ومقرمل. انا شخصيا ما كنكثرش الزيت نهائيا، كنقرص بحال هكذا وكندير في المقله هكا كتكون سخونه.
هانتوما كتشوفوا يعني قدامكم كلشي قدامكم. المسمن ديالنا ها هو البنات. الى عجبكم الفيديو اشتركوا في القناه ديالي لا اول مره كتدخلوا، وديروا لي لايك وديروا لي كومنتير باش نزيد ان شاء الله القدام. بارطاجيو الفيديو مع اصدقائكم ولي كونتاكت ديالكم باش تعم الفائده. والى فيديو قادم بحول الله. شكرا على المتابعه.